بصي يا ست الكل، لو فاكرة إن أحلى طاجن فراخ هو اللي مليان صوص وبس، استني لما تجربي الطاجن ده. سره كله في كمية البصل اللي بتدوب مع التسوية الطويلة وتتحول لصوص كريمي طبيعي من غير نقطة كريمة ولا دقيق، وفراخ دايبة من كتر الطراوة. يلا بينا نبدأ خطوة بخطوة. نقطع البصل كله شرايح متوسطة، وما تقلقيش من الكمية الكبيرة، لأن دي سر الوصفة. أثناء التسوية البصل هيكرمل وينزل مية ويعمل صوص غني وطعمه مسكر طبيعي من غير أي إضافات. بعد كده نقطع ثمرة الطماطم مكعبات صغيرة جدا، لأنها هنا مش معمولة علشان تعمل صوص، لكن علشان تدي لمسة حموضة خفيفة توازن طعم البصل. و2 حبة فلفل حامي أو فلفل بلدي حسب الرغبة. في بولة صغيرة هنخلط ملعقة كبيرة ملح، وملعقة صغيرة بابريكا، وملعقة ونص صغيرة بهارات فراخ، وملعقة صغيرة كزبرة ناشفة، ونص ملعقة صغيرة فلفل أسود. ونقلبهم كويس جدا لحد ما كل التوابل تمتزج مع بعض. معانا الفرخة بعد ما غسلناها كويس وصفيناها ونشفناها بفوطة مطبخ أو مناديل. لازم تكون ناشفة علشان تتحمر بسرعة وما تنزلش مية وهي بتتشوح. هناخد نص كمية التوابل ونوزعها على الفراخ من كل الاتجاهات، ونفرك كل قطعة كويس جدا، خصوصا عند المفاصل وبين اللحم. ولو عندك وقت سيبي الفراخ بالتتبيلة من نص ساعة لساعتين في التلاجة، وكل ما الوقت يزيد الطعم هيكون أجمل. في طاسة واسعة على نار عالية نحط ملعقة كبيرة سمنة مع ملعقة كبيرة زيت. الزيت يمنع السمنة من الاحتراق، والسمنة تدي طعم بلدي جميل. أول ما الدهون تسخن ننزل الفراخ، ومش هنقلبها بسرعة. سيبيها تاخد لون ذهبي الأول، لأن اللون ده هو اللي هيعمل النكهة الجميلة بعدين. بعد ما تتحمر من ناحية نقلبها على الناحية التانية، ونكرر لحد ما كل القطع تاخد لون حلو. مش مطلوب تستوي دلوقتي، احنا بس بنقفل المسام وبندي ليها لون وطعم. بعد كده نطلع الفراخ على طبق ونسيبها على جنب. وفي نفس الطاسة ومن غير ما نغسلها ننزل البصل كله. كل الرواسب اللي في قاع الطاسة دي كنز من النكهة، والبصل هيلمها كلها. نشوح البصل حوالي دقيقتين أو 3 مع التقليب المستمر لحد ما يبدأ يدبل، بس من غير ما يتحمر زيادة. بعدها ننزل باقي كمية التوابل ونقلب لمدة دقيقتين كمان لحد ما ريحة البهارات تطلع وتفتح. دلوقتي نضيف الفلفل الحامي أو الفلفل البلدي حسب الرغبة، ونقلب حوالي دقيقة. بعدها نرجع الفراخ للطاسة ونقلبها مع البصل حوالي دقيقتين علشان كل النكهات تمتزج مع بعض. وفي الوقت ده يكون الفرن شغال على 180 إلى 190 درجة، والطاجن الفخار جوه الفرن بيسخن. ودي من أهم التكات. الطاجن السخن يخلي الأكل يبدأ يغلي بسرعة ويحافظ على الحرارة، وكمان يقلل احتمالية إن الطاجن يتشقق. نضيف مكعبات الطماطم ونقلب تقليبة خفيفة. إجمالي الوقت بعد رجوع الفراخ للطاسة حوالي 5 دقايق فقط. نطلع الطاجن السخن بحرص ونرص فيه الفراخ، وبعدها نوزع فوقها كل البصل والصوص اللي في الطاسة. ندوق الملح، ولو محتاج نزود دلوقتي. نضيف ملعقة كبيرة دبس رمان، ودي اختيارية لكنها بتدي طعم رائع ولمعة جميلة للصوص. بعدها نصب حوالي كوب من الماء المغلي ويكون ساخن جدا. نغطي الطاجن بورق فويل أو الغطا بتاعه وندخله الفرن حوالي ساعة ونص. وفي آخر ربع ساعة نشيل الغطا ونشغل الشواية علشان الوش ياخد لون ذهبي جميل. وأثناء ما الطاجن في الفرن نعمل الرز بالشعرية. في حلة نحط مكعب زبدة مع ملعقة كبيرة زيت. أول ما الزبدة تسيح ننزل بنص كوب شعرية، ونفضل نقلب لحد ما توصل للون الذهبي الفاتح. ما نغمقهاش قوي علشان ما يبقاش طعمها مر. بعد كده ننزل بكوبايتين رز مغسون ومصفي، ونقلبه كويس جدا لمدة دقيقتين لحد ما كل حبة تتغلف بالزبدة. التكة دي بتساعد إن الرز يطلع مفلفل وحباته مستقلة. نضيف مكعب مرق الدجاج، وبعدها الماء الساخن بالكمية المناسبة.
نظبط الملح بحذر لأن مكعب المرقة فيه ملح، ونضيف رشة فلفل أسود. أول ما يغلي نهدي النار جدا ونغطي الحلة لحد ما الرز يستوي، وقبل ما نقفل النار بدقيقة نضيف عصرة ليمون خفيفة جدا. العصرة دي مش هتخلي الرز حامض، لكنها هتخلي طعمه أنضف وألذ. بعد ما الرز يستوي نسيبه يرتاح 5 دقايق قبل التقليب بالشوكة. ولما الطاجن يطلع من الفرن هتلاقي البصل بقى صوص تقيل ولونه ذهبي، والفراخ طرية جدا وبتدوب من السكينة. قدمي الطاجن جنب الرز بالشعرية وسلطة خضراء أو مخلل، واستمتعي بأكلة ريحتها قبل طعمها تحكي عنها. ولو الوصفة عجبتكم ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك وتفعيل الجرس ولايك وشير علشان يوصل لكل حبايبكم. واكتبولي في التعليقات إيه أكتر طاجن بتحبوا تعملوه وحابين تشوفوا وصفة إيه في الفيديو الجاي. كان معاكم تيسير أبو دهب، أشوفكم على خير في وصفة جديدة، وبالهنا والشفا.